السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة و cinq cinq كيف ما ديما. اليوم مع فيديو جديد، او بالاحرى فرشه جديدة على لسان واحد ال youtubers بدون ذكر اسماء، اللي خرجات او فرشات ولد القناة المليونيه اللي ساكن في بلجيكا، واتهمته انه تزوج على مراته زواج الفاتحة بمباركه ديال الاب والام ديالو اللي كانوا حاضرين في هذا الزواج ديال الفاتحه، وانه حتى هذيك الانسانة اللي تزوج بها زواج الفاتحة فهي حتى هي من بلجيكا. حنا اللي كنعرفوا هو انه الزوجة ديالو الاولى كبر منه في السن، وعلى حسب ما كيقولوا انه تزوج بها على قبل الوريقات. كانت جات لعندهم من مور ما ولدات وداروا ليها واحد الاستقبال اسطوري، ما خلاو احيدوس، ما خلاو شطيح ورديح في الزنقة، ما خلاو الاستقبال بالتمر والحليب. مهم ديك العروسة ما خلاو ما داروا بها، لانه كانت اول مرة كتجي لعندهم. المهم من بعد ما ولدات وحناو ليها، المهم داكشي اللي داروا ليها ما يدارش. المهم رحبوا بها واستقبلوها احسن استقبال. ولكني شحال من مرة كانوا كيخرجوا عليه اشاعات انه راه مجوج عليها، ودابا زادوا تاكدوا بزاف ديال القنوات اللي خرجوا كيقول لك انه راه تزوج عليها المرة الثانية، وحتى هي من بلجيكا، وداروا زواج الفاتحة في المغرب. منين جا المغرب كانوا داروا زواج الفاتحة. وقالت لك ديك ال youtubers بانه الاب ديالو الوقيته اللي صوروا فيديو انه كيشويو في السطح، وانه الاب ديالو تشهى الشوا، فديك الساعات راه كانت الذبيحة ديال الزواج ديالو، ماشي فيديو عادي، وانما هذاك الحولي كانوا ذبحوه على حساب زواج الفاتحة اللي كان دار الولد ديالهم. هادشي اخوتي ماشي انا اللي كنقول، هما اللي كيقولوا. وحتى خو الريفية حتى هو خرج وكان هضر في هذا الموضوع وقال لك بانه راه فعلا هذاك خوهم اللي في بلجيكا فراه تزوج المراة الثانية، ولات خرجت هاد ال youtubers هادي واكدات الفيلم انه بالفعل راه تزوج المراة الثانية زواج الفاتحة، هذا على اللسان ديالها، وانه المراة الاولى راه باقي معاها، ولكن راه تزوج الثانية بلا خبر الاولى، ولكن الاب والام ديالو عارفين، وحتى خوتو وحتى عيالات خوتو كلشي عارف. والوقيته اللي كانوا كيشويو في السطح ومحتفلين، فهما كانوا محتفلين كاملين بالزواج ديالو، كيف ما قلت لكم زواج الفاتحة اللي دار مع ديك السيدة اللي حتى هي كيقولوا انه راها من بلجيكا. كيف ما قلت لكم اخوتي، حنا راه ما قلنا والو، هادشي راه جا على اللسان ديالهم، وهما اللي قال لك بانه راه غدر بمراته، وانه مراته الاولى ما كانتش عاجباه، وانه تزوج بها غير على قبل الاوراق، ومنين كيوريها لهم في التصاور ولا كيجبد تصويرتها ولا شي حاجة كيقول لهم انه شوفوا شوفوا بانه هي راها كبر مني وكتبان كبر مني. ومشى ودا واحد السيدة اللي كيقول لك بانه حتى هي كتجيهم من العائلة، وحتى هي كيف ما قلت لكم ساكنة في بلجيكا. هادشي على اللسان ديالهم، حنا خوتي ما قلنا والو، حنا غير كنقلوا الخبر. هادشي اللي عطا الله، كل نهار خارج لينا بفيلم جديد، كل نهار خارج لينا هاد اليوتيوب فيلم جديد. هادو ما بغاوش يحبسوا، هادو تزوجوا، هادو طلقوا، هادو داروا، هادو فعلوا. هادشي اخوتي بزاف، هادشي اخوتي بزاف، وراه ما ولاتشي ما بقى كيعجب، ما بقى ما يعجب في هاد اليوتيوب، ما بقات حتى شي حاجة هي هذيك. كلشي ولا مرون، كلشي شي كيهضر في شي، شي كيدعي في شي، شي كيجبد الاسرار ديال شي، شي كيفضح الاسرار ديال شي. هادشي اللي ولا كاين. مهم انا غير نقلت لكم الخبر اللي متداول حاليا في اليوتيوب ديال الزواج ديال ولد القناة المليونيه اللي في بلجيكا، زواج الفاتحة بواحد السيدة حتى هي من بلجيكا. هادشي اللي كيقولوا حاليا حنا ما نقدروش نكذبوا وما نقدروش نتيقوا، لانه لحد الساعة ما كاينش. دليل على انه فعلا تزوج على المراة ديالو، ولكن كلشي كيقول لك انه راه تزوج بالفعل وكيأكدوا الزواج ديالو من البلجيكيه، وانه حاليا مزوج بجوج بلجيكيات من اصول مغربية، وحده دايها بالوراق وحده كما كيقولوا زواج الفاتحة. حتى لهنا كنتمنى ان الفيديو ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم. كنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو فراسكم، السلام عليكم.